السيل كل الحواجز من دوار الكرم إلى حي الخيام بالجماعة الترابية المهاية. 9000 نسمة ساكنة هذا الحي المتضرر، وللمرة الثالثة حسب السكان يأتيهم هذا المد الجارف من المياه. ما حدو جاي هو كيتقوى، فملي وصل لهنا ما جايبين خبر على ان راه كاين الماء غادي يجي ولا كذا ولا كذا، حتى فاض الماء على عباد الله. الديور دابا اللي هنا راه شي باس مكان، لان الشباب والشبان وسميتو الرجال وقفوا، انت كتشوفهم ريبوا هذا الحيط باش اما كنت ترقب على هذه الدار هذه الدار هذه تقريبا وصل فيها الماء متر ونص. للمرة الثالثة تعاني ساكنة حي الخيام من هذا المشهد، ورغم تضافر الجهود بسكان المنطقة فإن أضرارا مادية بالغة. المرة ماشي الثالثة ولا الرابعة هذه، دابا فيما كيكون شي رعدة كيجي لعنا ديما، كاين اللي ما نعرفاش مشالو. هذه المرة الثالثة كيوقع لنا هذا المشكل، ولينا مهدين للخطر، لأن هذه المرة الثالثة وكنغيب كنجي لقى البنت ديالي نقضوها لي غير الناس، والحوايج ديالي مشاو لي وضاع لي، انا خياطه مشاو لي الماكن ضاعوا لي، كلشي ضاع لي، مع ان خصنا يديروا معنا شي حل. ولحسن الحظ لم يخلف هذا السيل اي خسائر في الارواح، في انتظار حل دائم لهذا المشكل.